إن التحرر من خرافة عدم وجود الوقت الكافي هي أولى المحطات التي تنطلق منها إلى حياة منظمة واستغلال أمثل للوقت. السلام عليكم حبيباتي، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير ومهنيين، وان شاء الله الفيديو تاعي تلقاكم فيه صحة جيدة. جيتكم في نهار جديد وروتين جديد، وان شاء الله يعجبكم والمشتركات الجديدة مرحبا بكم، نورتوا شرفتوا القناة. اليوم جبت لكم يوم روتين حافل، يعني مليء بالوصفات والترتيب. لكن اليوم ركزت لكم على الوصفات، يعني جبت لكم عدد كبير من الوصفات ان شاء الله تعجبكم كامل. وجبت لكم ايضا وصفة لعلاج السعال عند الأطفال. هذه الوصفة مجربة شخصيا مني. صباح الخير عليكم، صباحكم ورباحكم والجنة في مراحكم. إن شاء الله يلقاكم الفيديو بخير، وإن شاء الله راكم تستفادوا من الفيديوهات تاعي. نتمنى تحطوا لي اقتراحاتكم، ونتمنى اللي عندها أي أي انتقاد ولا مرحبا بها. اليوم الصباح كما راكم تشوفوا، بعد ما شربت القهوه تاعي، بعد ما صدت الدراري راحوا يقراو ونشربها، يعني انا العاده تاعي نشرب القهوه تاعي بعد ما يخرجوا الدراري، باش نريح ونشربها في غردي ومع التامل ومع التخطيط ونهار اليوم واش ندير. والانسان دائما باش يكفيك الوقت وباش يعني يكون عندك البركه في نهارك، لازم نوض بكري، لازم نصلوا الفجر ونوضوا بكري ونتكلوا على ربي وأدعية الصباح وندعو ربي سبحانه باش يفتح علينا في هذا اليوم المبارك وباش ربي يحقق لنا أحلامنا. بعدها نحطوا خطوات، يعني نهار اليوم وش ندير، وين نروح، وش نطيب، يعني نحطوا مجموعة من النقاط. يعني ماشي شرط راح تحكمي ستيلو ورقة وتكتبي، لكن نحطوا يعني خطوات يعني في المخ تاعنا، يعني نحدوا النقاط الأساسية اللي نهار اليوم باش هكا باش ما يفوتش نهار تاعنا فارغ، يعني ما نديرو حتى حاجه يعني في الكسل وفي الخمول، ومن بعد العشيه كي يجوز النهار يعني اليوم ما درت والو راني كارهه. لازم نكونوا ايجابيين. كما راكم تشوفوا الصباح نصبحوا مع الخرده تاع الدراري، ونصبحوا نرفدوا في القش ونصبحوا نقوا. بصح هذاك النشاط والله العظيم هذاك هو اللي يدير لنا القوه، هذاك هو اللي يشجعنا ويخلينا ناشطين. يعني الصباح كي تنوضي بكري وتصبحي مع التخمال وتصبحي ترفدي في دوك الصوالح، ويعني الروتين ذاك تعاوديه نفس الروتين، يعني رانا نخدموا في نفس الخدمه نخدموها يوميا، لكن هذه بالنسبه لنا ايجابيه. علاه رانا ننشطوا، يعني راه يعلمنا النشاط، يعني نوضوا بكري نعاودوا نخدموا ديك الخدمه. يعني كي تنقي الدنيا هذيك تحسي بالفرح وبالسعاده، يعني الدار الصباح تصبح كارثه. لكن كي تنوضي وتنقي وتخملي وتجبدي حاجه جديده، يعني كل يوم ديري حاجه جديده، راكي تحسي باللي كي درتي حاجه مليحه، تحسي بالسعاده وبالفرح. انا اليوم كيما راكم تشوفوا جبت الحوايج تاع ولادي، يعني الحوايج تاع البرد، يعني تاع الخريف. بديت نجبد غير بشويه، ما جبتهم مش حنجبدهم ضربه واحده، يعني جبتهم غير بشويه. وانا في العاده تاعي كي نخبي الحوايج نخبي يعني كل واحد نحط له يعني الساشيه تاعو ولا الشكاره تاعو. مثلا الحوايج تاع الشتا تاع بنتي وحدهم، الحوايج السراول وحدهم، بتريكوات مع بعض هكا، باش نهار كي يجيني الشتا ولا يجيني الصيف ما نبقاش نحوس ونفتح كامل الساشيات وكامل. ما لا، اليوم بديت يعني جبت حوايج تاع بنتي كانوا خصوها تريكوات، جبت ساشيه، ودائما كي نجبدها لازم نغسلها، لازم مع الغبار وكامل نعاود نغسلها، دوك نزيد ايامات ومن بعد نعاود نلم الحوايج تاع الصيف اللي ما يحتاجوهاش، وهكا باش يعني باش ما تبقاليش الحوايج بزاف مكدسه ومنا. وكيما دائما انا دائما الصباح لازم نفوت على الورد تاعي، لازم نفوت عليه ونسقيه ونتفكر ميمتي ربي يحفظها لي ان شاء الله وربي يطول لي في عمرها. انا الورد هذا يفكرني في مامتي، لاني كل ما نروح نجيب يعني مجموعه من الانواع ونغرسهم وباش يفكروني بيما. ربي يحفظ لكم كامل امهاتكم، وربي يحفظ لكم كل عزيز غالي عليكم. والوصفه اللي نبداو بها نهار اليوم هي وصفه معروفه، يعني ماهاش جديده، لكن انا جبتها بلمسه تاعي، يعني اللبسه تاع عبد البديع. نتمنى تعجبكم، ونتمنى تبعوا معايا. الوصفه هي شرموله تاع زروديه، يعني زروديه مشرمله، هذه معروفه، يعني وصفه تقليديه عريقه، يعني معروفه كامل عند الجزائريين. انا اليوم جبتها لكم على طريقه عبد البديع، جبتها لكم بلمسه تاعي. نتمنى تتبعوا معايا الوصفه كما راكم تشوفوا. اول حاجه نديت هنا واحد 4 ولا 5 حبيبات تاع جزر،
نقيتهم مليح مليح وجبت لكم ثاني اليوم الوصفه تاع البطبوط. الوصفه تاع البطبوط تاع عبد البديع، يعني بطريقه بسهله ومبسطه، ما فيها حتى تكعرير ولا زياده. انا هنا درت الفرينه، انا الفرينه ندير عيني ميزاني، لكن الكميه هنا حوالي نص كيلو، يعني حوالي 500 الى 600 غرام تاع فرينه. حطيت الملح ايضا حطيت عينيا، حطيت غير بيدي. هنا عندي واحد الملعقه هكا غير ربع تاع ملح. حطيت هنا ملعقه كبيره ماشي معمره تاع خميره، وراح نحط ملعقه ثاني ماشي معمره تاع سكر، ومن بعد ندير شويه ما دافي. هنايا نخلط، يعني هذيك لازم نمزج هذيك الخميره مع السكر، نخليها تتفاعل هكا باش ما تبقاليش محبه وما تبقاليش مع العجين باينه. من بعد نخليها كي تتفاعل نبدا نرول. هنا هذا البطبوط نصيحه تاعي ما لازمش تطلقوا العجينه، لان في المعظم كي نديروا الخبز المطلوع ولا الخبز كوشه نطلقوا العجينه باش تجينا خفيفه وتجينا شابه. بصح البطبوط ما لازمش تطلقي العجينه، لازم تكون كيما راكم تشوفوا ناشفه، لازم شويه يابسه، يعني هكا باش ما تكثريش بزاف السميد وتبداي تكثري في السميد وتبدا وداك السميد ينحرق لكم منه. هنا راني نوجد الصوالح تاع الشرموله تاعي. هنا هذا الوقت راني حاطه الزروديه تاعي راهي تفور. بعدها كي فارت هنا حطيت، انا هنا نطيب في طاجين تاع الطين، والطاجين تاع الطين دائما لازم تحطي له عفسه من تحتها. انا هنا راني نحط فيه هذاك الغلاق تاع الكانون، يعني لازم تحطي حاجه عازله يعني بين النار وبين الطين، سينو يطرطق لك ولا ينحرق لك، تنحرق لك الماكله في الوسط. هنا حطيت الزيت، حطيت الكميه تاع الزيت يعني 2 ملاعق كبار هكاك. ومن بعد حطيت حبه طماطم مسكرفجه، يعني انا طحنتها، نحيت لها الزريعه وطحنتها. وحطيت الثوم حوالي 3 سنينات تاع ثوم. حطيت الزروديه تاعي وحطيت ملعقه صغيره، يعني ما تكثريش الطماطم المصبره. ومن بعد حطيت الزروديه تاعي بعد ما طابت. انا الزروديه ما خليتهاش فارت لي حتى تلبزت كامل وبا خسرت شويه شويه، يعني تفور لك يدخلها طياب وصاي. هنا بالنسبه للتوابل حطيت الفلفل الاسود، شويه الملح، وحطيت الكمون والبابريكا، هذا ما كان. واللمسه تاعي تاع عبد البديع واش حطيت شويه زيتون مقطع شرائح رقيقه، هذا الشيء اختياري لكن انا درتها. هنا بعد ما قليت درت شويه بطاطا قليتها، عاودت الزيت هذاك عاودت، انا هذه الطبيعه تاعي ما نحبش الزيت تاعي يبقى في الماعن. عاودت رجعته في البلاره وخبيتها. هنايا بعد ما طابت خليت هذاك الشرموله تاعي حوالي 20 دقيقه هكاك طابت على حساب الزروديه تاعك، على نار قليله. بعدها رشيتها بواحد الرشه هكا تاع زيت زيتون. تصدقوني جات واحد البنه هايله رهيبه. على بالي راكم ناسيينها، كاين بزاف، انا راني في شحال ما درتهاش، على بالي راكم ناسيينها، لكن انا فكرتكم بها اليوم. اللي عندها زروديه في الدار غير روحي جري وديريها. درتها واستمتعت بها كليتها. بالنسبه للبطبوطه تاعي خليتها بعد ما عجنت هذيك العجينه تاعي، خليتها خمرت تضاعف الحجم تاعها. تقدري تكسريها مره واحده، يعني تكسريها مره واحده، لانك كل ما تكسري العجين راح يولي خفيف بزاف. هنا بعد ما كسرتها مره عاود خليتها خمرت، يعني تضاعف الحجم تاعها حوالي ساعه. بعدها قطعتها الى قطع صغيره. انا هنايا قطعتها يعني عيني ميزاني. البنات اللي المبتدئات اللي مش موالفين بهذا البطبوط، حلي العجينه كامل وجيبي طابع وطبعي هكا، يعني الا كان زعما هذا باش يجوا كامل متساويين. لكن الا كنتي تعرفي كيفاش تقطعيهم يعني كيف ديري غير كيما انا هكا، قطعيهم ومن بعد ديريهم على شكل واحد، ديريهم كرات صغيره كيما هكا وخليهم يرتاحوا. بعدها حلي بالوحده وديريهم فوق طرشونه ولا سربيته، فرشي لهم في سنيوه ولا، ومن بعد حلي بشويه. راكم تشوفوا انني نحل فيهم على نفس الشكل. نحل كامل هذاك الخبيزه تاعي تاع البطبوط، يعني داروا لي كميه كبيره ما شاء الله. وهذا البطبوط البنات تقدروا تحشيوه باي حاجه عندك، يعني تقدري تعمريه ببطاطا مقليه، بالدجاج مطحون، لحم مطحون، طونه، يعني اي حاجه. تقدري تغلي غير البيض، تغلي غير البطاطا وديري معاها زيتون جبن، يعني البيض تقلي البيض هذا واش كاين، يعني اي حاجه عندك تقدري تعمري بها. انا هنا درتهم يعني استقهوينا بهم كما راكم تشوفوا. بعدها الطياب كي يخمروا خليهم غطيهم وخليهم يخمروا. بعدها جبت انا طيبتهم في مقلاة، تقدري طيبيهم في مقلاة، تقدري طيبيهم في طاجين تاع الخبز، تقدري طيبيهم في اي حاجه، في هذاك الطاجين تاع المسمن كيما تحبي. انا هنا نطيب فيهم في المقله. شوفوا هنايا يعني حمريهم بشويه، صدقوني جو روعه. هنا المهم انا جبت لكم الوصفه تاع عبد البديع تاع البطبوط، وجو خفاف يعني ماشي كامل معجنين،
من الداخل جو روعه. اللي مش مجربه البطبوط تجربوا بهذه الطريقه. يعني اليوم جبت لكم حاولت ننوع لكم اليوم الوصفه الثالثه اللي جبتها لكم نهار اليوم. البنات تبعوا معايا وديروا لي جيم، يعني البنات اللي مازال ماش داروا ليش اللايك ديروا لي اللايك قبل ما تدخلوا الفيديو. واحد الوصفه ثاني كان في شحال ما درتهاش. هذه الوصفه انا يعني كنت نديرها بزاف، يعني معروفه بها نديرها بالبزاف. هي الوصفه تاع المعجون اليقطين او هذيك القرعه الحمراء. اليوم حبيت نديرها، كانت عندي قطعه هكا بقيت لي من الطعام تاع يعني تاع الجمعه، لاني انا نديرها مع الطعام. حبيت نديرها يعني لولادي. هنا قطعتها هنا مكعبات صغيره، وهنا يعني قطعتها مبدئيا قطع صغيره بصح، ومن بعد راح نطحنها ولا نمرسها، لانه الدراري كي تحطيها لهم هكا ما راحش ياكلوها، لانهم يفيقوا لها يعني يبقاو يتقلشوا عليها. بصح كي نمرسها لهم راح ياكلوها لي. وصدقوني وانا يعني كنت عكس التوقع، وكنت خايفه ما ياكلوها سينو كلاوها بواحد الشراهه وعجبتهم بالبزاف. هنا قطعتها كامل قطع صغيره كما راكم تشوفوا، الكميه كانت يعني صغيره قيس من ما نص قهوه. غسلتها شلتها بعدها. جبت الماء والسكر، يعني درت هنا 2 كيسان تاع سكر. هنا كاس ما صورتوش، لكن درت 2 كيسان سكر وكيسان ماء. 2 سكر و2 ماء. هنا الا كان عندك نجمه البحر عفوا نجمه الارض، ديري نجمه الارض وعود قرفه. راح تجيك واحد البنه هايله. وديري برج قارص وحطيها على النار. ديري هذيك القرعه تاعك وحطيها على النار ونقصي عليها. صدقوني راح تجيكم واحد المعجون تاع اليقطين وكاش نهار ان شاء الله باذن الله تعالى. وراني دايراته يعني في القناه، راني منذ عام هكا ولا عام ونص ولا اكثر درته. المهم من بعد خليه يعقد. شوفوا انا بعد مرسته هكا باش الدراري ياكلوه لي، صدقوني والله كلاوه بشراهه. يا ماما وشنو هذا، يا ماما وشنو هذا، قلت لهم هذا مربى، كولوا مربى. كي ذاقوه عجبهم يعني روعه، جا هايل. وهذوك الخبيزات تاع البطبوط جو ثانيك جو شابين بالبزاف. استقهوينا بهم وكلاهم ولادي. وهذاك الطبسي تاع المعجون لحسوه والله لحسوه. انا ديجا ندمت كي درت الكميه قليله. ماذا بيا تجربوه وديروه لوليداتكم الصباح يستقهواو به. وعلى فكره اليقطين مفيد جدا، يعني حوسوا على الفوائد تاع اليقطين، والله عندها واحد الفوائد رهيبه. شوفوا هنايا راني نعمر لهم فيه. وهاد الخبيزات الصباح ثاني درتهم لهم للمجه. عمرت لهم للمجه كيما هكا وداوهم معاهم الصباح. صدقوني والله جو هايلين. هذا هو الروتين تاع عبد البديع تاع النهار اليوم. مازال ما كملش البنات. اللي مازال ما اشتركتش في القناه تشترك في القناه، واللي مازال ما دارتش لايك ديري لايك. ومرحبا بكم كامل، نورتوا وشرفتوا عبد البديع. بالنسبه للعشاء مع العشيه بعد ما قريت ولادي شويه شويه وداروا حل الواجبات تاعهم. راكم تعرفوا ربي يحفظ لكم وليداتنا كامل ويحفظ لكم وليداتكم، واللي محرومه ان شاء الله ربي يرزقها يا رب العالمين عاجلا غير اجلا. رفدوا كامل يديكم. انايا كي يكونوا دراري ملمومين ما نخليهمش هكاك، خاطش يكسروا لك الحس والدباز. وماما دار لي وماما صنع لي ومنا هي نعطي لهم. انا اليوم عطيت لهم اللوبيا نقاوها لي هكا باش يتكالماو. يعني لازم دائما نديروا للاطفال تاعنا مهام هكا باش شويه يتكالماو ويرتبوا. هنا درت العشيه في العشاء درت لوبيا خضراء، يعني لوبيا خضراء جواز بدون لحوم. يعني درت حبه بصل توم طماطم. حرجتها مع اللوبيا. خليت اللوبيا طابت شويه وحدها، ومن بعد زدت عليها البطاطا وخليتها. انا الاولاد يحبوا المراقي خليتها مرقه شويه. بالنسبه لاخر وصفه اللي هي وصفه تاع السعال، هذه وصفه صدقوني مجربه مني شخصيا، وصفه رائعه ورهيبه. هي خودي حوالي ملعقتين تاع زيت زيتون، حطيهم على النار وربي لهم واحد الحبيبه تاع توم وخليهم قيس الغليه الاولى. يعني كي تحسي بلي داك الزيت بلا يغلي طفي النار هنا، ومن بعد خليها تبرد شويه، ما تبردش كامل، لازم الزيت يبقى دافي وشربيه لولادك. صدقوني عن تجربه. سوا تصفيه الا ما حبوش يشربوه لك كيما هكا، صفيه وديري له شويه سكر وشربيه لهم. الا كان قدروا يشربوه لك كيما هكا شربيه. صدقيني البنات والله انا مجربتها شخصيا، سورتو الرضع اللي تحكمهم السعله. انا ولادي ما كنتش كامل نديهم للطبيب كي كانوا صغار، يعني رضع كنت ندير لهم غير هذه الوصفه تاع زيت زيتون، شربيه لهم سورتو في الليل وخليهم يرقدوا. هذا هو الروتين تاع عبد البديع تاع نهار اليوم. نتمنى تستفادوا. انا نحاول دائما نجيب لكم الحاجات اللي تستفادوا منها، ما نحبش نكعرر ونكثر الهضره في الباطل. ان شاء الله ما نكونش ثقيله عليكم، ان شاء الله نكون خفيفه عليكم. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى